السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في قناة شهيوة الداري مع ام وئام. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة واحوال طيبة باذن الله. اليوم البنات بغيت نشارك معكم بعض الصور ديال الخدمة ديالي. كما كتشوفوا معايا كنخدم جميع المملحات، المعسلات، الحلويات، بسيطلات كبار صغار. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها والف مرحبا. تواصل معايا في الانستغرام ديالي او في الفيسبوك، غنخليهم لكم في صندوق الوصف. ومرحبا بكم والف مرحبا. وبالنسبة للمدينة اللي كنتواجد فيها، انا في مدينة بير جديد، وكنخدم حتى مع الناس ديال حد السوالم وكندير لهم التوصيل. وريتكم هنا غير بعض من الطلبيات اللي كنخدم، وان شاء الله غدا نبدا نشارك معكم جميع الوصفات اللي كنخدم. نعطيكم المقادير ونعطيكم الطريقة اللي كنخدم بها والاثمنه، واي حاجة تحتاجوها نبارطاجيها معكم. وشكرا لكم بزاف على حسن المتابعة، وما تنسونيش من التعليق ديالكم ومن partage القناة مع احبابكم وصحابكم والعائلة ديالكم، باش هكا القناة تكبر ويتعرفوا عليها ناس جداد. وشكرا لكم، السلام عليكم.